السلام عليكم، ازيكم يا اصحاب؟ فيديو النهارده هنتكلم ازاي تصوروا التصوير الليلي، ازاي تعرفوا تاخدوا صور تكون كويسه بالليل لما يكون مفيش اي اضاءه موجوده تماما حواليكم. يعني الصور دول اخدتهم في مكانين مختلفين. ديت اخدتهم لما كنت موجوده في كابادوكيا، طلعنا فوق تبه عاليه جدا وكنا شايفين المدينه من فوق وهي منوره بالليل. وديت لما طلعنا فوق برج السفير برضو لما الدنيا ضلمت بالليل ما كانش فيه اي اضاءه موجوده خالص. وفي الصور ديت استخدمت فيها الفلاش. فانا عامه هفهمكم امتى تستخدموا الفلاش وامتى ما تستخدموش الفلاش لما تيجوا تصوروا التصوير الليلي، وهكلمكم كمان عن السيتنج. يعني مش هدخل بالتفصيل، مش هشرح لكم بطريقه صعبه، هشرح بطريقه مبسطه جدا السيتنج اللي بنستخدمها لما نيجي نصور التصوير الليلي عشان يطلع شكله كويس وما يبقاش فيه اي نويز في الصور. فقبل ما نبتدي يا اصحاب، لو لسه مش عاملين سبسكرايب للشانل ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتشغلوا النوتيفيكيشن باتن عشان يجيلكم نوتيفيكيشن لما انزل اي فيديوهات جديده. اوكي، خلينا في الاول نتكلم عن الصور ديت. هي الصور ديت مش هنحتاج ان احنا نستخدم فلاش واحنا بنصورهم، لان انا عايزه اصور الفيو موجود من فوق، فعايزه اصور بس الاضاءات بتاعه المدينه، او مثلا ديت اسطنبول من فوق وديت كابادوكيا من فوق، فدول هم الاضاءات اللي انا عايزه اصورها، فبالتالي ما شغلتش الفلاش وانا بستخدمهم. بالنسبه بقى للصوره ديت، عشان كنت بتصور مع الفيو من فوق، الصوره ديت لازم هنحتاج ان احنا نشغل الفلاش، لان انا لو اتصورت مش هبقى باينه، لان الاضاءه هتبقى ضلمه جدا، بس الاضاءه اللي كانت باينه اللي هي بتاعه المدينه، لكن انا مش هبان، فبالتالي لازم نشغل الفلاش. وطبعا السيتنج بتبقى اصعب شويه لان التصوير بالليل بيبقى فيه كذا حاجه غير لما بيكون فيه اضاءه عاليه الصبح. اوكي، فخليني ابسط لكم السيتنج بتاعت الكاميرا ونتكلم على السريع. دلوقتي هم فيه زي مثلث عباره عن 3 حاجات، هم دول اهم حاجه اللي احنا بنستخدمهم. في الاي اس او وفي الشاتر سبيد وفي الاباتشر. اوكي، خلينا نتكلم اول حاجه عن الاي اس او. تمام، الاي اس او دوت هنعتبره ان هو فيك لايت موجود جوه الكاميرا. كل ما تعلوا الاي اس او دوت هتلاقوا ان الاضاءه بتعلى، وكل ما تقللوه هتلاقوا ان الاضاءه بتقل. اوكي، بس الفكره بقى في التصوير ان انتوا حاولوا انكم ما تستخدموش على الاضاءه ديت انكم تعلوها وتقللوها كتير، لان الاضاءه ديت كل ما بتعلى هتلاقوا ان الصور بقت جريني وفيها نويز اكتر. فبالتالي احنا لما بنيجي نصور بنحاول ان هي يكون ماكسيمم 800، يعني حتى لو طلعتوا مره في ال1000 ما تطلعوش فوق 1000 تماما، لان بعد كده هتلاقوا الصور هتبتدي يبقى فيها نويز وجريني جدا. فبالتالي لما بكون بصور مثلا اي حاجه او الدور او اندور، بس عامه بيكون في اضاءه وبنكون الصبح، بخلي دايما الاضاءه تفضل في حدود مثلا من 100 لغايه 500 600 ماكسيمم. لكن لما بتبقى بالليل احيانا بضطر ان انا اعليها شويه توصل ل 800 او 1000، بس ما تعدوش عامه ال 800 900. حاولوا ان دوت يكون الماكسيمم بتاعكم. اوكي، تاني حاجه في المثلث بتاعكم اللي هو الشاتر سبيد. الشاتر سبيد دوت ببساطه، يعني مثلا لو انتوا بتصوروا اي حاجه، الحاجه دي بتتحرك، مثلا حد ممكن يكون بيجري، لو انتوا مثلا في ماتش كوره بتصوروا الناس اللعيبه اللي هم بيجروا، او مثلا بطياره موتوسيكل، اي حاجه بتتحرك وعايزين تصوروها، بتشوفوا السبيد اللي انتوا عايزين الشاتر بتاعكم يفضل مفتوح قد ايه. لو انتوا خليتوا الشاتر دوت مفتوح لفتره طويله بيخلي الحاجه وهي بتتحرك بيبان ان هو في موشن بلر، بيبان حاجه من الحركه. فلو انتوا عايزين توصلوا من الصور احساس الحركه هتخلوا الشاتر سبيد مفتوح لفتره عاليه. لكن لو انتوا بتاخدوا مثلا لقطه حد بيجري وعايزين تاخدوها ان فوكس والصوره يكون ما فيهاش اي موشن بلر تماما، هتقللوا الشاتر سبيد على قد ما تقدروا، بحيث ان هو يكون اجزاء من الثانيه قليله جدا جدا. اوكي، تالت حاجه في السيتنج هي الاباتشر. اوكي، الاباتشر دوت اللي احنا بنعمل بيه الدبث اوف فيلد، فدوت بتلاقوه على الكاميرا اللي هما بيبقوا حرف الاف. فلو انتوا عملتوا اف رقم قليل هتلاقوا الدبث اوف فيلد بيبقى قليل، لكن لو عملتوا الاف دوت رقم كبير هتلاقوا الدبث اوف فيلد بيبقى كبير. والحاجه المهمه بالنسبه لنا في الاباتشر لما بتيجوا تعملوا تصوير ليلي، انكم لو اخترتوا الاف بيبقى رقم صغير بيدخل لكم اضاءه اكتر، لكن لو انتوا اخترتوا الاف رقم كبير هيدخل لكم طبعا اضاءه اقل. اوكي، فدلوقتي انا شرحت لكم المثلث بتاع السيتنج اللي بنستخدمها مع الكاميرا اللي هو الاي اس او والشاتر سبيد والاباتشر. خلينا بقى نتكلم ازاي بنستخدم السيتنج ديت عشان نعمل الاضاءه الليليه اللي هنصور بيها بالليل. اوكي، اول حاجه في السيتنج هنعدلها الشاتر سبيد. طبعا انا بالنسبه لي مفيش اي حاجه بتتحرك ومش عايزه يكون في الصوره بتاعتي موشن بلر. يعني مثلا في الصور ديت شايفين كنت انا الشاتر سبيد مخلياه واصل تقريبا لغايه ثانيه او اقل من الثانيه بحاجه بسيط جدا. فبالتالي شايفين ايديا علشان ما كانش معايا ترايبود او حاجه مثبته عليها الكاميرا وانا بصور، فباين ان هو في موشن بلر، ان انا اتحركت شويه وانا بصور فالاضاءات اتحركت. لكن لما قللت الشاتر سبيد شويه ابتدت الاضاءات تظبط وما يكونش باين ان في موشن بلر او في حركه وانا بصور. اوكي، بعد كده تاني حاجه الاباتشر. طبعا هو في الصوره انا مش فارق معايا اصلا حكايه الدبث اوف فيلد، لان انا بصور فيو كبير عامه، فمش فارق معايا موضوع الدبث اوف فيلد، ان انا هفوكس على حاجه وحاجه تانية هيبقى بلر او اوت اوف فوكس. فبالتالي الاف قللتها اقل حاجه موجوده عندي في الكاميرا حتى علشان تدخل لي اضاءه اكتر كمان وانا بصور. تمام، بعد ما عدلت الحاجتين دول بقى فاضل اخر حاجه الاي اس او اللي هو الفيك لايت اللي موجود جوه الكاميرا دوت. هنبتدي نعليه تدريجيا، وزي ما قلت لكم حاولوا ان هو يوصل ل 800، يعني 1000 ماكسيمم، ما يعديش ال1000 خالص.
وهتبتدوا بناء على الصور اللي طالعه لكم محتاجين تزودوا الاي اس او شويه ولا تقللوه شويه، دوت هتخلوه اخر حاجه خالص في السيتنج تستعملوها، بحيث ان هو ما تخلوهوش رقم عالي. طبعا ده بالنسبه للصور اللي هي ديت، والصور ديت ما استخدمتش فيها فلاش خالص. اوكي، بعد كده تاني حاجه، لو في بقى موجود معاكم شخص وعايزين تصوروا مثلا مع فيو في اضاءه ليليه، هتحتاجوا لازم انكم تشغلوا الفلاش، او لو انتوا معاكم اضاءه اصلا خارجيه هتبقى كويسه جدا وهتدي نتيجه حلوه. فانا ساعتها ما كانش موجود معايا اي اضاءات خارجيه، فبالتالي شغلت الفلاش بتاع الكاميرا وصورت برده بنفس السيتنج اللي كنت مصوره عليها. وكنت بحاول في الشاتر سبيد اثبت ايدي على قد ما اقدر، لان انا ما كنتش قادره اقلله جدا، لان كل ما هقلله الاضاءه بتقل اكتر، فبالتالي محتاجه ان انا اثبت ايدي على قد ما اقدر، لان برده ما كانش معانا ترايبود. اوكي، دوت بالنسبه للجزء بتاع تصوير الصور. بالنسبه بقى للجزء بتاع تعديل الصور، ازاي بعمل اديت وازاي بعمل فلتر على الصور ديت، تعالى اقول لكم. اوكي، بالنسبه بقى للصور الليليه لما باجي اعدلها، في البريسيت او الفلتر اللي انا بستخدمه دايما على الصور بتاعتي، دوت الفلتر اللي هو بيبقى لونه برتقالي شويه، لان خاصه الاضاءات لما بنيجي مصورينها بالليل بتقلب شويه على اللون البرتقالي. فانتوا لو عايزين تعرفوا ازاي انا بعمل الفلتر دوت، هحط لكم الفيديو بتاعه في الديسكربشن، وكمان هحطه لكم هنا او هنا على السكرين، ممكن تشوفوه بعد ما تخلصوا الفيديو دوت ازاي بعمل الفلتر ده. وبعد كده لما الفلتر ده بيخلص بعمل له اديت بسيط جدا، ممكن من صوره للتانيه بتختلف حسب الاضاءه بتاعتها. لو في بقى شخص وانتوا بتعملوا ايديت، طبعا هو الفلتر دوت هيبقى شكله حلو على الباك جراوند، لكن هيبقى مش حلو على الشخص. فانا بالتالي لما باجي اعمله ببتدي اعتبر ان هو كأن الصوره عباره عن تو لايرز مختلفين، واحده عليها الشخص وواحده عليها الباك جراوند. فببتدي اعمل فلتر للشخص دوت زي ما انا عايزه اعمل ايديت على شكله هو، بحيث ان هو يديني اضاءه كويسه للشخص. وبعمل الفلتر العادي بتاعي على الباك جراوند، وبعد كده على الفوتوشوب اعمل لهم ماسك للاتنين مع بعض، فبالتالي كأن هم عباره عن تو لايرز مع بعض. بس يا اصحاب، هي ديت السيتنج اللي ممكن تستخدموها علشان تصوروا تصوير احترافي بالليل وتكون الاضاءه كويسه وكل حاجه مظبوطه. اكتبوا لي يا اصحاب في الكومنتس لو في اي حاجه عايزين نتكلم عنها او نعمل فيديوهات بعد كده عنها ليها علاقه بايديت، تصوير، مونتاج، اي حاجه من الكلام ده. لو عجبكم الفيديو يا اصحاب ما تنسوش تعملوا لايك وتعملوا سبسكرايب للشانل، عشان دعمكم هو اللي هيساعدنا ان احنا نكمل. يلا سي يو نيكست فيديو.